السلام علیکم دوستو، آج ہم سورہ بقرہ دوسرے پارہ میں سے آیت نمبر 193 سے لے کر اس صفحے کے آخر تک کا آہستہ آہستہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الشہر الحرام الشہر الحرام بالشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة۔ وقف کی حالت میں اس طرح پڑھا جاتا ہے إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به۔ چلو دوستو روانگی سے پڑھتے ہیں۔ الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به۔ اگلے سبق کے لیے ویڈیو کو لائک اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔